أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلق الله سبحانه العالم وجعل فيه نظاما طبيعيا دقيقا. تخيل مصنع سيارات عظيما، هذا المصنع فيه أماكن خطرة لا يحق للموظف أن يذهب إليها. إياك أن تذهب إلى هناك حيث مكابس الحديد العملاقة. هذا العالم يعمل مثل مصنع جميل ودقيق، لكن فيه أشياء على الإنسان خطرة. حرصا على الناس أرسل الله تعالى نبيين ليخبروهم ما هو المفيد النافع وما هو الضار، وجعل المفيد حلالا وما هو ضار حراما، لأن الله يعرف كل شيء، فهو يعرف أن الناس قد يرفضون تعاليمه وقد يؤذون الأنبياء. أمر الله تبارك وتعالى الأنبياء أن يتحملوا أذى الناس وأن يصبروا عليهم وأن يرحموهم، لأنه يحب الناس وإن لم يحبوه. بعد الأنبياء عين الله أوصياء وأئمة. من أشهر الأئمة عبر التاريخ أمير المؤمنين علي عليه السلام، والإمام الحسين عليه السلام، والإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.